خبزه محشيه الله يبارك بحشو ما عندي ما نقول فيه، و la pâte تاعها خبيوها في عينيكم، تسحقوها للمعجنات تاعكم الكل. تقدروا ديروا بها بيتزا ولا سوفلي، اي حاجة ديروها بها راح تنجح لكم. يلا نبداو بسم الله. مغرف كبيرة تاع خميره الخبز، مغرف كبيرة تاع سكر، كاس تاع حليب دافي، الوزن تاع الكاس تاعي هو 210 غرام. ديروا اي كاس عندكم، نخلطوهم شوية، من بعد نزيدوا له نص كاس تاع زيت زيتونه، انا درت زيت زيتونه، انتم ديروا زيت اللي عندكم، مغرف صغيرة تاع ملح، مغرف صغيرة تاع خميره الحلوى، ونبداو نحطوا في الفرينة بشوية بشوية حتى تكون عندكم عجينه ما تكونش يابسة بزاف. شوفوا راهي تلصق شوي، نغطيوها ونخليوها تخمر. روحوا نوجدوا الحشو. الحشو ديروا واش تحبوا، انا درت بصله كبيره، ملح، فلفل كحل، بابريكا، توم بودر مع زيت زيتونه، خليتهم يتقلاو. من بعد زدت لهم la viande hachée. بعد ما تقلى اللحم تاعي زدت لهم كعبه طماطم مقشره ومنقيه صغيرة. بعد ما تقلى الطماطم زدت لهم زوز مغارف تاع فيلادلفيا ولا اي فرماج عندكم، وزيدوا لها نص كاس تاع la crème liquide. بعد ما تبقبق شوية طفيو عليها، خليوها تبرد. بعد ما خمرت العجينة راح نقسموها على زوز. عاونوا روحكم بالفرينه، رشوا ال plan de travail تاعنا بشوية فرينه، نحلوها رقيقه خلاه. عندكم ديروها خشينه، ديروها رقيقه خاطر راح تطلع. فرشت papier cuisson، اي بلاطو عندكم يدخل ال four ديروا فيه نتوما واش تحبوا. نديروها رقيقه كيما قلت لكم العجينة، نحطوا الحشو نعدلوه مليح، وانا فوق الحشو زيت ربيت كعبه تاع عظام مشرشمه، عظمه واحدة يعني، وفوق العظمة راح نحط شوية تاع الموتزاريلا مرابيه، وزدت حطيت لها فيلادلفيا. نتوما ديروا اي فرماج عندكم. نزيدو نحلوا العجينة الاخرى، نديروها ديما رقيقه، نعاود ونقول رقيقه، نقفلوا مليح هذوك من الجوانب، والزايد رايحين نحيوه. دوك نعطيلكم واش درت به. تزيدوا تتكاو عليها هيك شوية بيديكم باه ما تجيكمش خشينه بزاف، وراح نتقبها هذه كي تلقاوها منفوخه كيما هكا اتقبوها. راح نقصوها بالموس، يعني نعينوا برك، ما تقصوش حتى لتحت، عينوا بالموس خاطر كون تقصوها راح تتكمش كي طيب، عينوا برك. بعد ندهنوها من الفوق بصفار بيضة فيها شوية تاع حليب، ونزينوها بالزيتون. التزيين يقعد ليكم نتوما، اللي حاب الجلجلانيه يدير. انا في الدار ما ياكلوش كل جلجلانيه، درت غير الكعبات اللي من الفوق والكعبات اللي من تحت. ال four راهو سخون على 180 درجة، شعلت له من فوق ومن تحت، كنت سخنته من قبل، وحطوها حتى تحمار كيما هكا. الريحة في الكوزينة ما نحكي لكمش، العجينة تذوب في الفم كي تاكلوها، والله هيك تعود سخونة عن بالكم تعدي وحدها. ديروا معاها soupe، تاكلوها وحدها، بزاف بنينه العجينة، خبيوها في عينيكم. شفتوها سهلة خلاص، ما فيهاش يعني حاجة معقدة، الناس كل تعرف ديرها. جات بنه ما نحكي لكمش. وجربوا الحشو تاعي هذا ورجعوا لي رايكم في les commentaires. والحشو يقعد ليكم، تحبوا thon، تحبوا دجاج، تحبوا ديروا غير شكشوكه، كيف كيف راح تجيكم بنينه بزاف. الطرف تاع العجينة هذاك اللي بقى لميته خليته رتح شوية، ودرتو كي شغل بيتزا بيضاء ب la sauce blanche. درت لها شوية تاع la crème liquide، درت لها شوية توم بودر، ملح، فلفل كحل، ومن الفوق درت لها الفرماج. ان شاء الله يكون الفيديو تاع اليوم عجبكم، ما تنساوش ال like وحركات ال explore و commentaire حلو كيما نتوما. وديما نفكركم باللي عندي chaîne YouTube، abonnez فيها، فيها بزاف حوايج راح يفيدوكم. سلام.